هذه هي. يهدر كونتر. السلام عليكم عزيز، تشدد يهدر هو يهدر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، مرحبا بكم معنا في قناة الوطنية في برنامج ولا حصة الميزان يهدر. حبيبي طولت هنا معليش. ايام وانت معنا، نهار الاول دخلتها بالصاق وما لقيتش. والحلقة اللي فاتت البارح ثاني قلنا تسمى بالسين والسين شرعية، ما هي لك ما هي ليا. وتبعت البرنامج، عرفت هي اللي هي؟ يا سلام. السلام عليكم. وانت يا ومن بعد حصلتك، عطيت لك مهمة وقلت لك اودي، واش قلت لك؟ قلت لي حاجة تبدا بالسا تعيش، حاجة تلقاها في البحر، تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. اييه تلقاها في البحر وما تلقاهاش. شكون اللغز في وما تلقاهاش في البر. يا سمكة. كنقول لك باللي كي تروح للصحراء كاين السمك تاع الصحراء. كاين الصحراء، كاين. علاه هذه تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. بريويل يا انا بريويل يا انا بريويل انا بريويل. شكون اللي غنى انا بريويل؟ انا بريويل. خليفة احمد وقيلا. لا لا انا بريويل انا بريويل وبريطه. لا لا لعبت في فيلم خطره انا بريويل وهي تضحك. يا انا بريويل لعبت في فيلم. يا انا بريويل يا انا بريويل. اودي نسيت شكون اللي غناها. يا ودي واحد فنان هو مخير كاع. يا انا بريويل اسمه اللي درنا تاع يا انا كرنفال في الدشره، واسمه على عريوات. اسمه عثمان عليوات. عريوات عثمان. عثمان يا انا بريويل. البر تلت الخالي، البر هو اي البر والبحر، الفرق اللي بيناتهم. البر والسو والبحر. البر يابسة والاخر مياه. اليابسة بصح البحر ثاني فيه اليابسة، تلقى فيه les rochers des fois. Les rochers les rochers تبع البر، les rochers تبع البر. اي اعطيني حوايج تلقاهم في البر، مثلا في البر كلب، مثلا كلب. تلقى كلب، تلقى كلب في البحر. كاين كلب البحر. حمار. حمار البحر ما حمار البحر ما كاينش، مازال ما كاينش حمار. كان يحوس عليه. كاين حصان البحر. كاين المهم حصان هذاك اللي جاي. زيد مثلا قنفذ البحر كاين les oursins. Les oursins زيد مثلا كاين عروس البحر. يبان لي عروس البحر كاين. ما كاش. كاين تخرج في الليل ما تشوفهاش. عروس البحر كاع ما نتزوجوش من البر. نقولوا كاع البحر. بصح من بعد تعيش معاها تحت الماء الا عرفنا الاكسجين. كاين البرمائيه، كاين حيوانات برمائيه تعيش في البحر وتعيش في اليابسة. خير السيد. البرمائيه هذيك اللي تعيش نص في الماء ونص في البحر. اللي هما طيبة الحمام هذيك. كيما الجرانه تعيش جوب البحر هذيك. الطيارة تعيش في البر تعيش في البحر. الجرانه دوكا حاجة تلقاها، حاجة تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. سهلة. شنو هي؟ ما تقولوش كيش شنو هي؟ دورني هنا. سؤال واعر يا سالم. اسهل حاجة هذه تلقاها في البحر. سمكة. ها؟ سمكة. ماشي سمكة، كاين سمك برا تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. بس دور من البحر البر. البر. هيا هيا راه غير تما الدور. يا انا بريوين تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. هيا نلعب بها. ها ها بر، قول بر. بر. تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. هيا ولا نشوف راهم كاين اللي عندهم الاجابة. بدل بدل. ها ما لقيتهاش. دبر راسك. سهلة راه غير تما الدور. البحر البر. الحاء. ها الحاء. ما يقيسوكش على راسك. الحاء. ما يقيس الحاء. يا سيدي الحاء، وين تجي هاد الحاء؟ واش بالحاء؟ هيا زعما شغل لعبتها لي دوكا حاجة كبيرة. هاك نرفيتني. الحاء البر في الحرف. الحرف بحر. والبر. اش دخل هذه؟ انا قلت لك تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. تلقاها في الحرف هذاك الحاء. البر ما فيش الحاء والبحر فيه الحاء. هذه غير فاتت لك كلمة انت دخل direct. نقول لك انت شوف انت، شوف انت ما تخليش اللي جاي يطبعكم. هذه قاست الكلمة هكا هي باش تخسرك وتربح هي. راني فاهم. عاود تلقاها في البحر. وما تلقاش في البر. شوفوها يوميا، نشوفوها. الماء. اه. الماء. كيش الماء؟ الماء. كاين الماء حلو في وسط البحر. لا لا، عاود. الملح. كيف الملح؟ الملح، قالت الملح. يا خويا. في البر. هيا نعاود نعطيك 30 ثانية باش تخمم مليح. تلقاها وما تزيد. c'est bon، تربح. تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. ما تشوفش من هنا وشوف هنا. هيا ركز ركز ركز، نحسب لك على 10. 1 2 5. قول انا كي نقول 10 صافي. تلقاها في البحر وما تلقاهاش في البر. 1 2 3 4 5 6 7 8. ها هدر. قولها لي سالي. ها؟ قولها لي وهنينا سالي. الله يرحم بابا. صح انت اعطيني شوف بغيت تقول لي، شوف بغيت تقول لي. قلنا سمكة، قلت لي ماشي سمكة. ماشي سمكة، زيد. قلنا في الحرف تاع البحر والبر، ما الحاء هذه قلت لي ماشي هي. انا قلت لك ماشي هي. وين؟ دابا قلت ماشي هذه. هيا تاكد دوكا. يا سمكة يا الحاء. يا الحاء، الحاء. سير؟ في الحرف. سير؟ احلف. حالف حلف اللي واعر يا اخوي. لا متاكد، قول راني متاكد. انا متاكد. قول راني متاكد. البر والبحر ما هي الحال اللي فرق بيناتهم. ما نعرف. نلقاوها في البحر. نديروا فاصل ولا نكملوا مع direct؟ ما كان لا فاصل لا والو. ايه يعطيك الصحة. بصح هما اللي عاونوك. بالنسبة لي عاونوني. تجدها في البحر ولا تجدها في البر. هو حرف الحاء حاجة صعبة. طيب يعني احكي لنا شوية المشاركة تاعك. ça fait plaisir نشوفوا هكذا بحال هكذا بالميزان و ça fait plaisir كي شفنا اخ سليم حبيبنا. ربي يخليك. قناة وطنية فيكم. القناة الوطنية، قناة وطنية ماشي تاع. الله يبارك ما شاء الله. ان شاء الله ربي يكملها. امين يا رب. القناة هذه ويحفظكم ويعاونكم في عونكم ان شاء الله. طيب cadeau، اختاريت cadeau تاعك؟ يا اختار، خلوها للصف. جيبي لي cadeau تما ومن بعد اختاري cadeau تاعك. جيبي cadeau تاعك. هيا راه. هيا المشاركة تاعك فرحنا ضحكنا. ربي يحفظك ما شاء الله. ماهوش تلقاو في fort simple. هذه هي حاجة simple ما شاء الله. ما شاء الله ربي يبارك. OK le temps اللي تروح تجيب هي le cadeau تاعو تاعها ولا تاعو ما على باليش. نتلاقاو بعد الفاصل وين؟ عند الميزان. هيا بصحتك خويا. يا بصح هذه تاع البنات. تاع الهام هي خيرتها rose. صح انا قلت تختار لك ليك ولا لاش عليه؟ هي صح هي صح. اختاريتي rose، la panthère rose. الناس كاع يموت على rose، rose بامبا. هيا بصحتك خويا ولا بصحتك بنتي ثاني. OK شحال à peu près الميزان تاع هذه؟ هذه تكون 350. 350. انت شحال تقولي؟ plus بالك 400. ما تقوليش كما بابا، قولي واش وحدك. ليس الفتى من يقولها انا بل كان ابي. لا هكا ايوا à peu près 100 200 600 200 200. نوزنوها ونشوفوا. هاك اخويا العزيز 325 25 25. OK très bien، ابقاكم راكم. هو ابراهيم هو صاحب المحل وهو الممول تاع البرنامج تاع الميزانية. هذا تبارك الله عليك ابراهيم. وفيكم بركة، مرحبا بكم عندنا. ان شاء الله نكونوا في حسن ظن الزبائن الكرام تاعنا كامل، وان شاء الله نتواصلوا معاهم جديد كل 15 يوم كاين arrivage جديد عندنا. نهار الخميس ان شاء الله كاين nouvel arrivage. مرحبا بالزبائن. وكاين بعض الزبائن يسقسوا في les commentaires est-ce que هاد les pièces يتوزنوا، est-ce que les cintres يتوزنوا. هادو ما يتوزنوش، حنا نبيعوا الحوايج ما نبيعوش les cintres و les pièces. والحاجة الثانية كاين اللي يقول لك الاسعار بالك تتبدل بالك تطلع بالك كذا. حنا الا كانت تبدلت الاسعار راح تنخفض ما راحش تطلع، تما ما راحش تزيد للفوق. الا كان تغيير في الاسعار راح تنخفض الاسعار هذه. ومرحبا بكم كامل عندنا، وان شاء الله نكونوا في حسن الظنون تاعكم. مرحبا بكم. ابراهيم هيا شحال تواسي هذه؟ 132. 132. روح لي من الشيخ 132 يبان لي سومه مليحة. سومه raisonnable raisonnable. Raisonnable. هاكا. Très bien، هيا très bien. ربي يعطيك سليم وربي يعاونكم وربي يبارك له في المحل. كي نحالها la puce شحال ولات؟ 124 الف. ايوا، قريب 8000 تنحات، الله يبارك. هيا voilà، نكملوا. قلنا ربي يبارك له في المحل وربي يكون في عونهم، وحاجه ça fait plaisir لينا احنا les clients، حاجة المستهلك، حاجة raisonnable، قال les prix raisonnables. كلمة بابا كيما. ان شاء الله يخليهم منا ويخلي كاع الامهات والاباء. هاي très bien، هيا هذا هو، هذا بصحتكم، هيا بصحتكم. ربي يحفظك خويا سالم. بسلامة اخويا العزيز. هذه هي، لحقنا لنهاية العدد تاع اليوم. العدد تاع اليوم شباب بزاف parce que كل عدد يختلف على عدد اخر. هذه هي، وهذه هي الجزائر العميقه. سليم علك يحييكم من قناة الوطنيه. نشكر بزاف صديقي فاروق، ونشكر كامل عمال قناة الوطنيه، وعلى راسهم سي مودي. مالاش نديروه، mais الحقيقة هذه هو انسان هايل. بعد غير نقول لكم نتلاقى بكم غدا في نفس التوقيت. عنداش رانا هذاك الوقت.